السلام عليكم، السلام عليكم ناس اليوتيوب. السلام. انا في اسمها هذه l'artisanat. L'artisanat. هذه l'artisanat، انا مع خونا يوسف. حي علي صادق. حي علي السادة. واد الحامز. هذه يمكن هذه من العام اللي فات. هذه من العام اللي فات، هاي مازال. عليك، هذا خونا يوسف هو هنايا، c'est un handicapé. شوفوا مسكين، ما عنده ni رجليه. عليك. هذا خونا يوسف، وها هو وين يسكن خويا يوسف. هذا انت imaginez دوكا انت واحد un handicapé بشريطه كيما هذه ويحبط في الحباطيه كيما هذه بلا فرانات، يلقى روحو خارج من الجهة مليح. اي سي يوسف، سي نحن تمشي من جهة بالدير. كيفاش نهبط؟ هيا من القسم، روح من القسم. لازم واحد يعاونك ها. هنايا. يا avancer. هو لازم يتكلم. خليها هكذاك. رانا مع خونا يوسف. تروح انت باش تشدني هابط. Oui. إيه، هابط انت باش. وانت وكما كنت معك حتى واحد، كيف دير يوسف؟ المرأة. المرأة. المرأة تاعو هي دائما مسكينة معذبة معاه، والله معذبة معاه دائما، هي طلعوا تهبطوا. انا déjà راح نطيح خو. ها لا، احنا والله غير هكذا دائما. والله غير انا déjà راح نطيح. ما راك تشوف هكذا. هكذا ونطلع هكذا ونهبط هكذا. دائما هكذا. هي مازال الدورة مليك باش ندخل، ما تفهم والو. Oui يا روح. صح. روح انت، روح، احنا نتبعوك، انت روح روح. انا من تبعنا، ايوا تبعنا. لا لا، هو شوف هكذا باش يشوف. وهذه ما تنساوش نشوفوا هذه الحوايج هذا. ايه، هذا واد الحميد. هذا واد الحميز. شوف الحية اللي رانا فيها. واحد حب يقول سكاديرا، قال له سكاديرا وعلى ما توريناش ساشيات والزبل والخماج. Voilà. شوف الناس وراهم عايشين خو. هذا les égouts، هذا c'est des égouts، donc راهم يرموا هنايا تما باللي ما عندهمش les poubelles وما عندهمش les moyens وين يديروا الساشيات هذو. فاهم، صبابط، كل حبوبه. هذا راه لو كانت تشموا الريحة تاعو كيما الواد الحراش، هذا راهو les égouts. واد الحراش كيف كيف. هاو سيبي حكمته الغمة محمد. الله يبليكم. الله لا يبليكم. انا تبعني حتى الدار. بعك حتى لدار يا يوسف. ها انت كاميكاز على حسب الشوفه خو، لا تمشي فيها هنايا تسمى راك. Oui، احنا هنا. هذا شيء، الحمد لله الذي عافانا من هذا. صح. شوف الكوار هنا Attention الماء هذا. لا محمد. الله. دور عمي بقاسم، دور دور دور، روح مرشاري يعني. روح مرشاري يعني. دائما هكذا. دائما هكذا. دائما هكذا. لازم لك permis تاع الانجليز باش تعجز. ايه، la grue la grue. نبي. Voilà. هذا ولادك؟ هذا ولادي. الله يبارك، ايه شابه، قولي هنديه هذه. روح يا عمي بقاسم، روح. السلام عليكم. وعليكم السلام، وقرب عندنا، هاي بيتنا. هذا هو بيتك؟ هذا هو بيتي كيما راك تشوف. الله يبارك، 1 2 3 vive l'Algérie خو. هذا يقول لك 1 2 3 vive l'Algérie. شوف. ان شاء الله يخسروا خو، والله ان شاء الله يخسروا، من قلبي من قلبي، والله ان شاء الله يخسروا. لاتين بال football. لاتين بال football، ماشي لاتين بالناس اللي راهم هذه. ها لو كان دراهم تاع ال football، فهمني، داروا ال football دراهم اللي بعثوا للسودان ودرابوات وصبيغه وهذيك، لو كان كيما يوسف دوكا راه F2 ولا F3 ولا راه مع ولادو. خيرات كاع. هكذا. تعرف منا كنت تمشي هكذا تقول الموت ولا الحياة، هذه منا حتى الحميز الواد. الواد شنو؟ ويزيد الريحة في الليل، الناس ما ترقدش. والنام. ناموس. ما ما ترقدش ما ترقدش. ناموس وش يحب هذا الصوالح. هذا الصوالح. وهنا سخان على بالك على الترنيت، ما تقدرش تقعد هنا من 9 تاع النهار وروح، ما تقدرش تقعد. ما تقدرش. دائما هكذا، هذا الطلعه، هذا. تخرج برا الريحه، تقعد هنا تكتلك. ما تقدرش، ما تقدرش كاع، تقدر لا ما تقعد لا هنا لا برا، وهنا الزوج تاع اللي كيتكلم الحالة تشوف واحد الريحة ما تقدرش تريسبيريها كاع. فبدوش حبيت نقول لك ان شاء الله يخسروا، راك فاهمني ولا ماك فاهمني؟ يا ودي الله يجعل خير. ها. الله. انا لا، في ال football الجزائر نحبها، في ال football الله ينعلها، فهمني؟ انا كي الجزائر نحبها من الوقت اللي ماتوا عليها حتى الناس اللي راح يموتوا الله عليها. يرحمهم عليك. فاهمني؟ الله يرحمهم. انا باش نحب الجزائر نحبها 90 دقيقة تاع الماتش، من بعد يعاود يولوا، من بعد يقول لك بقى على خير. إيه، صح. ما كان والو خو. صح. صح، احنا يسمى نقولوا عندنا هذاك الحماس هذاك نتاع وما بعد الساعة هذيك الساعة. هكذا. يقول لك ناس العرب في القول، يقول لك خذ على قولهم وما تاخذش على افعالهم. ها هذا في الدين، يقول لك خذ على قولهم ما تاخذش على افعالهم، ماشي معك. بصح هنا اليوم راه راح المحرم في المجرم. سكنات كنت تشوف معمره، وشكون يديها ما نعرف. ترقد الصباح منا عندنا منا حي باناني، منا لدي جهة درقانه، من درق سواشاج، السكنة لهنا. تنوض الصباح تلقى ال bâtiment عمرت. واحد كيما هذا normalement الدولة تشوف فيه. كيف باش صرا لك هذا؟ نهار جا الواد لحقني حتى لهنا. لهنا خرجوا كاع. كاع. طلعت بالشريطه فوق الماء هنايا. خرجوا كاع، خرجوا. ضربة تاع الواد. الماء تاع ال barrage، ال barrage تلقوه عملوه. الواد هذا كل عام. الواد كل عام. يحمل. الواد يلحق. خرجت. هاي. خرجت كاعنا، مزية رب العالمين. هذاك الوقت جاء 3 تاع النهار. تاع النهار، تاع العشيه، الله يعطينا رضاها. بصح لو كان جات 9 اللور امه تموت، الامة هذه اللي راهي في الواد تموت، راني نقول لك ال plafond. كيف صرا لك l'accident هذه ولا خويا يوسف؟ l'accident هذه دوك انا كنت في الجيش. كنت في الجيش، اه. كنت تسمى قلت العام في 94، 96 خرجت لاكي. عاودوا رابلاو في 99 باش نزيدوا عام عام. عام عام. خدامين. انا ثاني رابلاو. ايه، رابلاوني انا في سيدي حماد الباب راه هذيك الساعة détachement، كنا détachement، كنا في الجايده في الجبل، حبست رجلي فيها الدم من الرجاس، راك تعرف ما نحوش كاع ديال الرجاس. ديال الرجاس، اه. ايه، حبست لي فيها الدم من تحت في صبعتي، بقيت هكذا تما في caserne، حكوا لي في كاشيات ولا اخر، وتنفخت رجلي من تحت. سطاسين. رفدوني العين. كان يعطوا لك سطاسين. كوبا هاك رجلي تم من تحت راهي راح كاع، كوباوها لي، كوباو لي هادي، كوباوها لي كانت تحت ال genou، داروا لي la prothèse في البوشاوي وبدا منا، وبقيت هكذاك. دوك انا كي خرجت من عين نعجة عاودت وليت تما ال caserne، لقيت هذوك صحابي خرجوا، والله ال capitaine اللي كانوا معايا تفيكتاو، مش عارف وين راحوا، وانا باك ما نقراش ما غلط. داروا لي dossier تما bleu، زعما قالوا لي خلصوا، هم يخلصوا فيا. كي جاتني la radiation تاع العام هذيك حبسوا لي، قالوا لي حبسوا الشهريه، وبقيت هكذاك نترامى من هذاك. ما عندكش la pension؟ ما عندي والو، والله ما نسعى والو، والله ما نسعى والو. وكيف كيف؟ لا حتى 400 تاع البلدية هذه ما رانيش دايرها كيما الناس. لا، la pension moment ولا حكى لي.